لالا زهرة ديلمي يبدع ويمتعنا بجمعه لكل عمالقة الفن بفندق الماريوت بباب الزوار. في تظاهرة للباس التقليدي، الفنانون وعلى غير العادة لعبوا دور عارض الأزياء فتأنقوا وتألقوا. Le premier événement تاعي اللي انا راح نديرو وحدي، كنت على كل حال كنت ندير participer مع les autres organisateurs. Voilà، هذه c'est la première fois انا راح ندير l'événement تاعي وحدي، فيها كما يقولوا مجموعة من التشكيلات هكذا، من بينهم حبينا هاد التظاهرة spécialement c'est للترويج التراث الجزائري. حلم متحقق سبحان الله العظيم. هذه الفكرة هذه كانت تراودني من زمان وقلت عليها لعدة مصممين، لكن يقول لك فكرة مليحة ولكن تتطلب إمكانيات وكذا وكذا. تظاهرة شابة وهما عرسان التظاهرة، فكنا مبسوطات وسعيدات. كان فنانات كبار اللي شاركوا معايا وانا كنت سعيدة جدا. واليوم الحفل تاع اليوم هو ترويج اللباس التقليدي اللي نحبوه كامل، لون نحبوا العرايس يلبسوه في المناسبات ولا في عراسهم، وانا ماذا بيا نحافظوا على لباسنا التقليدي وتراثنا الجزائرية. البراءة هي الأخرى كان لها دور في هذه التظاهرة وتزينت بتراث جزائري فخم بكل معنى الكلمة. الكراكو والقفطان وغيرها من الألبسة نشرت بريقها في قاعة العرض، وأنامل إبداعية صممت لنا هذه التحف التقليدية الفنية. يعني بوجوه معروفة فنية ما تفيدش أنه تراثنا يزيد يخرج بعيد ويكون يعني كما نقولوا احنا يبقى راسخ جزائري، يعني ما كان حتى ما كان واحد اخر يقول لك لا. ما نكذبش عليك، انا نحب اللبسه جزائرية algéroise، و monsieur ديلمي يدير حاجات magnifiques، عجبني بزاف الكراكو، ويعني كنت فرحانة به والحمد لله يا ربي. لالا زهره نقول له يعطيك الصحة، parce que غير هو كاع les stylistes de l'Algérie غير فرحات هو اللي تولاه les stars de l'Algérie ولبسهم اللباس التقليدي. كانوا حاضرين فيه فنانات جزائريات وفنانين جزائريين اللي كبرنا معاهم في الشاشة الجزائرية. Je suis heureuse et كان لي شرف اني نكون معاهم، حاجة تشرف الراس كما يقولوا. شوف، الحاجة الاولى مجرد انه اجتمعنا كامل كما كنت نقول لهم قبل، كان حلمي انه يجي نهار وين نتلاقاو هكا بعيد على الخدمة وكامل كيما رانا في بلاصة وين نفرحوا بها وين نزهاو. Donc الحاجة الاولى اللمة هذه كانت بزاف شابه، et surtout كي تلمينا على اللباس التقليدي. لتبقى الجزائر بلدا غنيا بتراثها الثقافي المتنوع والمختلف حسب كل ولاية، ومثل هذه التظاهرات هي من تبعث برسالة مفادها أن هذا البلد له عراقة وزخم ثقافي كبير.